اهلا يا شباب، اليوم عاد انتحار. اليوم نقول لكم على 2023، شهر الثامن، 15 من الشهر. اليوم بهاي اليوم حيطلعون، ما ادري، حيطلع مسلسل مغامرات انتحار الفار. إيه، كلكم منتظرين هذه، صح؟ بس لا تخافون، معركة صدمة ما راح يطلع، ترى يطلع. شنو خايف انت؟ لا، يطلع معركة صدمة. هي مغامرات انتحار الفار ومعركة الصدمة. شنو هاي؟ والله العظيم تصير هاي تحشيش مالته فولي. المغامرات انتحار الفار كله تحشيش، يعني ترجع لو تحشيش لو دراما، هي تحشيش ودراما نفس الشي، واكشن همين بيه والعباس حتصير المسلسل full مثل معركة الصدمة، مثل ما حبيتوها، وعاشتكم انه حبيتوا معركة الصدمة. وان شاء الله الموسم الثاني على الشهر الجاي ان شاء الله، بعد ما نعرف احنا، بيد الله مو بيدنا بعد. يلا يا شباب، peace. انتظروا انتظروا، شهر الثامن 15، مغامرات انتحار الفار حيطلع. من الحلقة الأولى يطلع لكم كل الشخصيات، وتعرفون، يعني تعرفون، موجود حسين كرادي ويوميات سونيك الشرير موجودين كالعادة، بس شنو، المسلسل تصير full، وانتظروها. واليوم اليوم ساعة ب11 حلقة 12 تنزل، الكل يحضره، ما اريد واحد نقص، ما اريد ولا نقص، الكل يريد يحضره، يعني الكل يحضر هذه الحلقة، الكل ينتظر. okay، يلا مع السلامة. انتحار انتحار.